بسم الله والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. مشاهدينا الكرام، مشاهدي قناة الشاهد، مرحبا بكم في حلقة جديدة من برنامجكم أنغام السمع. نغمتنا لهذه الحلقة هي نغمة زكية عطرة من أرض الأحزان والآلام، نفس الله كربتها. اعلموا أنما الحياة الدنيا لعب ولهو وزينة وتفاخر بينكم وتكاثر في الأموال والأولاد، كمثل غيث أعجب الكفار نباته ثم يهيج فتريه مصفرا ثم يكون حطاما، وفي الآخرة عذاب شديد ومغفرة من الله ورضوان، وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. سابقوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها كعرض السماء والأرض أعدت للذين آمنوا بالله ورسله، ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله ذو الفضل العظيم. هو الشيخ عبد الرشيد الصوفي ولد في العام 1964 لميلاد في الصومال، وقيل بأن أصله وأصل عائلته من منطقة اسمها أوغادين، لا تزال إلى يومنا هذا تحت سيطرة إثيوبيا. حفظ القرآن وضبط علم القراءات العشر ومتن الشاطبية على يد والده العلامة الشيخ علي بن عبد الرحمن صوفي، مفتي الديار الصومالية آنذاك وعالم من علمائها الكبار. يحكي الشيخ الابن عن الوالد المفتي أنه كان يختم القرآن في كل 3 أيام، وكل ختمة بقراءة ورواية معينة من القراءات العشر رحمه الله، يبدأها بقالون ثم ورش وهكذا. وإليكم سورة الفاتحة برواية الدوري عن أبي عمرو، وهي التي كانت مشهورة في الصومال والشرق الإسلامي قبل رواية حفص عن عاصم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، ملك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. سافر الشيخ عبد الرشيد الصوفي إلى الأزهر لاستكمال علم القراءات، فكان له ما أراد في أكتوبر من العام 1981، حيث حصل على الشهادة العليا في علم القراءات، إذ أجازه الشيخ محمد بن إسماعيل الهمداني إجازتين بسنده المتصل إلى حضرة سيدنا ومولانا رسول الله صلى الله عليه وسلم، الأولى في القراءة العشر من طريق الشاطبية والدرة، والثانية في القراءات العشر من طريق الطيبة. سافر الشيخ إلى قطر بدعوة من مسؤولها في العام 1991. وإذ قال لقمان لابنه وهو يعظه يا بني لا تشرك بالله إن الشرك لظلم عظيم. ووصينا الإنسان بوالديه حملته أمه وهنا على وهن وفصاله في عامين أن اشكر لي ولوالديك إلي المصير. وإن جاهداك على أن تشرك بي ما ليس لك به علم فلا تطعهما
وصاحبهما في الدنيا معروفا واتبع سبيل من أناب إلي ثم إلي مرجعكم فأنبئكم بما كنتم تعملون. أما فيما يخص القراءات العشر فكلها منسوبة إلى الأئمة العشرة رضي الله عنهم وأرضاهم، فهناك نافع وابن كثير وأبي عمرو وابن عامر وعاصم وحمزة والكسائي وأبي جعفر ويعقوب وخلف العاشر، فهؤلاء القراء العشرة مع رواتهم وقراءاتهم هي القراءات الصحيحة المتواترة والتي أجمعت الأمة على تلقيها بالقبول مسندة إلى حضرة سيدنا ومولانا رسول الله صلى الله عليه وسلم. فهناك القراءة والرواية والطريق، مثلا كأن نقول قراءة نافع برواية ورش من طريق الأزرق. وإليكم أحبتي قراءة بصوت الشيخ عبد الرشيد الصوفي برواية ورش عن نافع. بسم الله الرحمن الرحيم. حميم والكتاب المبين إنا أنزلناه في ليلة مباركة إنا كنا منذرين فيها يفرق كل أمر حكيم أمرا من عندنا إنا كنا مرسلين رحمة من ربك إنه هو السميع العليم. رب السماوات والأرض وما بينهما إن كنتم موقنين لا إله إلا هو يحيي ويميت ربكم ورب آبائكم الأولين. يعتبر الشيخ عبد الرشيد الصوفي أول قارئ يسجل المصحف ب7 روايات، وذلك بعد الشيخ الحصري رحمه الله الذي سجل ب4 روايات قبل أن توافيه المنية في العام 1980. أما فيما يخص تسجيله للروايات ال7 فيحكي الشيخ في حوار أجراه معه الأستاذ سيد أحمد محمد لصالح موقع الجزيرة نت، والذي حكى فيه أنه سجلها في مصر تحت إشراف الأزهر الشريف، فكان يستغرق تسجيل رواية واحدة عاما كاملا من قطر إلى مصر. ومن ورع الرجل وحبه لكتاب الله عز وجل حكى في نفس المقابلة لموقع الجزيرة نت أنه سافر مرة من قطر إلى مصر لأجل تصحيح خطأ في حرف واحد من القرآن، فلما سئل عن ذلك قال: لكنه حرف من القرآن وهو أغلى عندي من ملء الأرض ذهبا. هكذا تكون الهمة وإلا فلا. وإليكم أحبتي قراءة من سورة النجم برواية خلف عن حمزة رحمهما الله. ومن الليل فسبحه وإدبار النجوم والنجم إذا هوي ما ضل صاحبكم وما غوي وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحي علمه شديد القوى ذو مرة فاستوي وهو بالأفق الأعلى ثم دنا فتدلي فكان قاب قوسين أو أدنى فأوحي إلى عبده ما أوحي ما كذب الفؤاد ما رئ أفتمرونه على ما يري ولقد رئيه نزلة الأخرى عند سدرة المنتهى عندها جنة الماوي إذ يغشى السدرة ما يغشي ما زيغ البصر وما طغي لقد رئي من
آيات ربه الكبر. صوته قوي أخاذ ينتمي إلى طبقة الباص وصولا إلى الباريطو. اشتهر في رمضان بصلاة التراويح حيث يصلي بالناس 23 ركعة ويختم أكثر من 3 ختمات في رمضان، مع التنويع في القراءات والروايات وهو في المحراب. يقطن الآن في قطر وهو إمام مسجد أنس بن مالك في العاصمة القطرية الدوحة. وللإشارة ولا أنسى أن أذكر أنني لم أتعرف إلى هذا القارئ الرجل الرباني القرآني إلا عن طريق المكتبة القرآنية الصوتية للإمام المجدد الأستاذ عبد السلام ياسين مرشد جماعة العدل والإحسان المغربية، رحمه الله عز وجل رحمة واسعة. كما أسأل الله تعالى أن يبارك في الشيخ عبد الرشيد صوفي ويجزل له العطاء ويحفظه في قلبه وصوته ودينه، إنه ولي ذلك والقادر عليه. وحتى ألقاكم أحبتي في حلقة جديدة مع نغمة سماوية جديدة، أستودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.